في القناة ديالي ومرحبا بالجميع. السيارة هذه بيجو 107 107 essence، كاينه في حي الرياض ولاد مطاع في تماره، هادي في الرباط. الموديل ديالها 2012، manuelle، ضربة 130,000 كيلومتر، خمسة ديال البيبان، فيها ستة ديال الخيل، الصباغة ديالها d'origine، العمارة جاية العمارة كاملة. بالنسبة للثمن ديالها كيقول 6,600,000 فرنك، هي 66,000 درهم، 6,120,000 ريال. الوقفة تبارك الله كتبان وقفة زوينة، وديما تيمشي الانسان يشوف، تيشوف البيزاكرات، كيشوف الحوتات اللي كاينين قدام الموتور، كيشوف الطبلة ديال اللور كي دايرة ديال المالا، كيشوف هاد الامور كاملة، كيشوف ال vitesses واش باقي نقي، كيشوف ال volant واش ممحيه ولا ممحياش، كيشوف les pédales واش طايرين دوك الجلدات ولا باقيين معاهم. باش هاد الامور هادي خصكم تردوا لها البال وكتمشي داكشي علاش. الا كنتي حريفي راه مزيان، ما كنتيش حريفي ضروري دير معاك شي واحد مختص كيفهم في السيارات باش ما تقيد ما حتى حاجة. والتصاور خلاص واخا تشوف كدا ضروري خصك تمشي تشوف على عينيك باش تقاد الامور وكلشي وتفاهم على الثمن. كما قلنا دايرة الثمن ديالها 66,000 درهم، كاينه في تماره. موديل 2012 essence، ستة ديال الخيل كما قلنا في هاد الامور كاملة. سبحان الله تبارك الله كتبان نقية الطوموبيل صراحة الله. ها دابا غيبان ال tableau de bord ديالها، ها هو ديالها كي داير، ها رقم الهاتف هو كالتالي 06 67 13 94 91.